أنا ترشحت لأفضل صانعة محتوى، وقلت لحالي إذا فزت أو ما فزت رح أنزلكم هذا الفيديو. إن شاء الله إذا بربح آخر الفيديو رح أفرجيكم الجائزة، وإذا ما بربح آخر الفيديو بنبكي مع بعض. المهم إسا خلوني أفرجيكم الفستان. يلا تعالوا نعمل له styling مع بعض على السريع. لحظة لحظة رجعت لكم. okay يا جماعة، هذا هو الفستان، بس عندي مشكلة صغيرة، مش قادرة أبكله لحالي. حكيت للاوتيل يبعثوا لي وحده تساعدني. الحمد لله مشي الحال. شوفوا بدي البس معاه هدول ال earrings، شوفوا قديش بنبقوا مع الفستان. وبدنا نشلح الخواتم، يا ترى ليش؟ عشان بدنا نكمل ال look بالكفوف. رح البس معها هاي الاسواره. وبالنسبة للكعب والله محتارة اذا البس هذا او الاسود السادة. يلا انا رايحة على حفلة وبعد شوي راجعه لهون، يا مع جائزة يا بدون جائزة. ربحنا جائزة. بدي أشكر كل واحد منكم صوت، وكل حدا بدعمني، وكل حدا بحبني، وبالآخر أكيد بدي أتشكر جوزي لأنه بدون دعمه أنا ما كنت موجودة هون.